700 واحدة أخرى من عند رابح، قال لي أكد لي على الولايات تاع 26 كلها، قال لي حي لي الحريسية، قال لي وعرف بني سليمان واحد واحد. خطرة كان جيلاني قصاب تاع الدوير ويا صاحبي. مشيت انا باش نخطب ونهني روحي مع هاد الناس، لقيت المهراز يضرب يا واللي شافوه يرحم الكاس. لقيت المهراز يضرب يا واللي شافوه يرحم الكاس، لقيت ابويها محبحب دايرين ويزار باقي عساس. واهرب حوار الخطرة كان تاع دوير تاع ياساسون 5، لقيت العودة تركب يا خيرات مركي وبوها راكاس، لقيت ابويها محبحب دايرين ويزار باقي عساس. الشيخ عامر كاين بعض الناس الهضرة معاهم كيما هذوك وخسارة، يعوذ بالله من اللي دايرين بلادهم تجارة. في خاطر حميد تليمري والله يطلق سراح سعد حريزي وعرب حريزيه، الله يرحم شيبة بذيك الرقده. وفي خاطرك يا خويا ربح حريزي بزاف بزاف، خاطر الروجي وعرب الحميد. ارجع وزادك زاد ربح مليون. يا عيلة هيلة وتعجب وعامر زاهي وباقي لاباس، يا قلت انا نروح نهرب وعيلة هيلة معاهم خلاص. والله يا حميد تيملي من عند رابح توجور. يا بسلامة قال عقرب ومني انا قطعي للياس، يا سلكني غير طالب ونحمد ربي راني لاباس. يا سلكني غير طالب ونحمد ربي راني لاباس، يا بسلامة قال عقرب ومني انا قطعي للياس. والله يا الروجي بابا. يعرض لي وقال قرب يا انت مغني وباين خلاص، يعرض لي وقال قرب يا انت مغني وباين خلاص، لقيت العودة تركب يا خيرات مركي وبوها راكاسة. هذه 700 من عند رابح وناس الحريزية، يقول في خاطر توفيق بلوطة سمسمة، قال لي حبيبي طاكسيار. مشيت انا باش نخطب ونهني روحي مع هاد الناس، لقيت المهراز يضرب يا واللي شافوه يرحم الكاس. يا عيلة هيلة وتعجب وعامر زاهي وباقي لاباس، يا قلت انا نروح نهرب وعيلة هيلة معاهم خلاص. رابح خويا سعود صعب وكيف بغيتني نولي تراس، يا سلكني غير طالب ونحمد ربي راني لاباس. خاطر سعد الطاكسية الحبيبة رابح وناس الحريزية وبني سليمان en général.